سيسي شو بدك؟ أنا شو جوعانة؟ إيه. شو بدك تاكلي؟ ها. لا أنا. هون عند عمو بدي اجيب لك اكل. شو بدك تاكلي؟ جوعانة؟ سيسي. ماما. جوعانة؟ انت جوعان؟ لا أنا. جوعان كتير؟ كاتشب. عطوه الكاتشب، بدك كاتشب؟ إيه. شو كمان قال لهم يعطوكي؟ كاتشب؟ قولي لهم يعطوني كاتشب. وعطوني مايونيز. وشو كمان بدك؟ كاتشب ومايونيز. هلا بس اجى عمو قالوا له عمو اعطيني كاتشب. ايه؟ بابا عمو كاتشب please. كاتشب please. بصوا الاكابر انا. كاتشب و please. ايه. قال كاتشب please اعطيني. كاتشب. هلا بس اجى قالي له. تمام؟ ايه. تمام. وانت شو انت؟ جوعانة. كمان جوعانة؟ ايه. انت ليه رافعة كمامك مشوبة؟ شو؟ عشان اكل. بدك كاتشب ومايونيز؟ ايه. تمام. قولي له عمو شو بدك؟ شو هي؟ مايونيز. تكرم عينك، يلا هلا هلا عجوز، هلا هلا هو يسلمهم.